بقول له قبل ما نبتدي التصوير انه يعني هو اللي يعرفه يعرف انه هو عنده يعني ناصية الكلمة المصرية العذبة والسلسة، ما عنده خلاصة تجارب سواء كانت شعرية او ادبية او حياتية، انما كمان عنده قدر من الحكمة، الحكمة اللي تخليه دايما هادئ في انفعالاته. يعني صعب قوي تلاقيه ان هو منفعل غضبا او منفعل حزنا او فرحا، تلاقي كده دايما في المنطقة المتزنة للغاية. ولما قريت ما كنتش عارف ان حضرتك كتبت مرسيه لعمار الشريعي، او خليني اقول وداع ما جاش في دماغي انك تكتب قصيده وداع لعمار الشريعي. تخيلت انه جزء من الحكمه الانسانيه اللي عندك انه يعني كل من عليه فان، وانه احنا يعني نستلم ونسلم. يعني انا استغربت قوي انك كاتب حاجه في وداع عمار الشريعي، ارجوك تقولها. وآخر عدد من دي مجلة مجلة المجلة. المجلة. القصيدة اسمها صحبة ورد لأحلى صحبة. طب علي صوتك بقى يا عم سيد. صحبة ورد لأحلى صحبة، إلى روح شقيق الروح رفيق الحلم والمشوار عمار. يا خي روحي، يا روح حرة، يا كروان زماني، مع مين حفضفض وبوح إذا زماني رماني؟ حتروح ورا الريح ونوح عليك أنا والأغاني، وإزاي يا صاحبي تروح ونعيش وما شوفكش تاني؟ جاني النهاردة يا صاحبي أول حفيد، وإزاي هغني وإنت عني بعيد؟ وأم الولاد حبلة بعالم جديد، ما تخافش يا صاحبي على أم الولاد، الليل بخيل بس الميلاد في الميعاد، خطوة كمان والنرد تصبح رماد، روح إنت وارتاح سيبنا عافر وحيد، ومع الدموع والشموع حنقيم سبوع الوليد. في حضن أخوك الكبير رجتني أحزاني، برجفة القلب عزيته وعزاني. فاكر يا صاحبي بنت ريم صاحبتك، غنت لها وهي نونو بصوت عفاف راضي، كبرت على محبتك وهي بقت أم شمس، وشمسه قصادي وشايفه ناوي يغنيلي كلام فاضي، أقول له أمك دي إذا ربتك على اللي غنيناه لها في الماضي تبقى الحياة حبتك. الأعمى مش أعمى حين يدي العمى حقه، بيشوف بودنه وإيده تشق له الظلمات، ينور الله بصيرته يعشقوه خلقه ويعيش معاهم ويبقى مات كأنه ما مات. لا تخاف على أم الولاد ولا على الولاد وارتاح، ما في حد يقدر يوقف بكرة في السكة، أم الولاد ماسكة مفتاح الحياة، والساح فيه بعض غربان عشامهم ينهشوا التركة. سامحيني يا أم مراد ما جيتش عزيكي، خفت أبكى بكيكي. سامحيني يا أم مراد ما جيتش عزيكي، سامحيني يا أم مراد ما جيتش عزيكي، خفت أبكي أبكيكي ما استحملش أواسيكي. جيت في منام الليالي قلت تعالالي، ونادالي شمس ابن بنتي وايده شايلالي وردايه حمرا وجمره طهره بتلالي، احتار خيالي وتاه في جبالي وتلالي، ده غالي وده غالي ندهة مين هتحلالي؟ من يوم ما شفتك بشوف زي انت ما بتسمع،
وانت بتسمع كأنك شفت بعناية، ألاقي للدهشة في شفايفك عيون تلمع، ويشقشق اللحن صافي القلب والنية، تقولش أسراب حمام كانت في بنية ورفرفت رشرشت على الأرض حنية. ولا حد يقدر يرجع بكرة لمبارح، وشبابنا رايح لبكرة هيحشوه ازاي؟ دمخاخ قديمة في زناختها العفن سارح، وام الولاد شابة شايفة بعد بكرة الجاي. الدنيا ماشية في طريقها، واللي بيعودوا لزمن ما فهموش سماحة حكمته وروحه هيروحوا فين من شبابنا اللي صلب عوده وما خافش من ليل شتاه ببروقه ورعوده، ووقف يغني وصاحبي مصاحبه على عوده. ربيعنا جاي يداوي جروحنا وجروحه، والظلم تهوي صروحه وينكفي جنوده، والضلمه تنزاح وناس لابو جهل هيروحوا. الناس نيام وزماته قاموا وانتبهوا، يعني انتبه لي يا صاحبي، شوف بقى احنا مين، روحين شقايق وعصفور نور لقى شبهه طولنا العلالي برغم ان السنين غايمين. وانا بحضن ابنك مراد، انحاش وضاع صوتي، خايف يا صاحبي بموتك يبتدي يموتي. ما هي ناس توصل في ناس، وكلنا مروحين، وكل حي في ميعاده حين يحين الحين. بس احنا حتى انرحلنا، بس احنا حتى انرحلنا برضه مش رايحين. هنعيش في ريم وفي مراد وفي دندنات الولاد، بغنوة فرشة على ممشى الشقة رايحين.